صباح الخير، صباح الورد، ان شاء الله نهاركم زين. رجعت لكم فيديو جديد. هذايا بديتو لهنا بفطور الصباح. غاديك قعدت نسخن في الحليب وصمت لهم مع العظم، خاطر ما يحبوا يفطروا بالعظم الصباح باش كيفي انا. غاديك حطيت الزبدة والشامية المعجون، ومن بعد نفرغو في حكة بلار. وقصيت الخبز هذاك باش يعملوا بيه ساندويتش، ولا انا خديت كعبتين كرواسون باش نحطهم في الصحن ونحضر لهم الفطور. هذيك النسكافيه والشوكولين هذيك البنات. انا ديما نصفيه الحليب على كالفريرة هذيك ما يحبوهاش في القهوة، كان نولي نصفيه. هذوكم كيسان بناتي عملتهم بالشوكولين، وهذا كاسي انا بالنسكافيه. حسيرو الفيديو هذايا مسجل عنده يمكن 4 أيام ولا قد، وما لقيتش وقت مصور عنده 4 أيام وما لقيتش وقت باش نعمل مونتاج، كاو خدمة وقضية ودار، ما لقاش وقت حسيلو باش نسجل الصوت. كاو هوني باش نبدا نحط بالحاجة بالحاجة فوق الطاولة. كاو قعدوا هما جاو يستناو فيا باش يفطروا. هوني المعجون فرغته في حكة بلار خير، يعني ملي يقعد في الحكة متاعو. هكا هذا هو فطور الصباح. بعد الفطور هكا هاو باش نغسلك الماعون، معون فطور الصباح وفما معون متاع السهرية. حسيلو ذاك باش نبدا نشلل هذيك الترموس نهزها معايا للخدمة، نحط فيها قهوة ولا تاي. كاو كيسين بلاستيك يشربوا فيهم بناتي، مغارف، سكاكن، تعب حاسيلو لافابو بالماعون. هذيا عملتها ال palette هذيك صغيرة نلم بها تفش من الطاولة ولا من الرخامة كاينة نلمو بها، يعني pratique حسيتها. نصيرو حبيت نشجعكم، ما كان نعمل لكم فيديو نشجعكم بيه، خاصة على غسيل الماعون اللي ما يوفيش. عندي الحكة هذيك اللي حاطة فيها توا الجر اللي نغسل بها، هذيك Tupperware. حاسيلو كي نشري قلوب هكايا برشا نحط فيها القلوب يقعد جديد، معناها القلوب ما يتهلكش. اما خسارة قشرت لي، كان هي عندها برشا لما حال عندها يكون 6 سنين من شريتها، كهو في عمرها. كانت منقوشة هكايا مغلفة هي في ال blanc وال bleu ciel منقوشة هكا، الزينة الفوقانية الكل تنحات تقشرت. تشوفوهم بعد كي نبدا نشلل فيها مقشرة ولا حاسين منظرها خير، اما quand même تقعد معناها. هاي كاريتوها كيفاش. الحاسين نخليكم مع غسلان الماعون ونرجع لكم بعد ما يوفى غسلان الماعون. كملت صاي نظفت الدنيا، غسلت الماعون، خليته هذاك يستقطر بعد النشف اللي قعد لي في اللافابو. كاو. وغسلت دورتين صابون، هذيك الدورة الأولى، وتوا هاي الدورة الثانية كملت باش نجبدها ونخرج ننشرها. الصابون زادا كيف كيف مع الصغار والشتا ما يوفاش. ولهنا جاب لي راجلي القضية اللي ناقصتني في الدار والكل باش نكتشفها معاكم وننظمها معاكم. هذاك اللي حليته توا تفاح، ومشيت باش نجيب الكناست هذاك الغلة والكل، وباش نبدا نعبي. هنا باش نحط المدارينة، هو كبير هذاك وقتها تذكرت كيش قلت لكم الفيديو اللي فات شريته من السوق دينار، رجعت بالاثنين هذايا حطينا عندنا السوق بالأحد والاثنين، حبيت نزيد نشري منهم خاطر عجبوني كبار والكل ورخاص، لقيتهم مش موجودين، بالرغم الحمد اللي فات يعني لقيت برشا منهم الوان الكل. الله غالب. هذاك قراع باش نعمل بيه كفتاجي، ديما كي مرة في الجمعة كي نعمل كفتاجي. هذيك طماطم وهذاك بصل، حصيلو كل تو ما عادش البصل مكعبر، هذاك البصل الأخضر تو. هوني عندي هذا اللي فضل من الغلة باش نحطو هذيكا، نحط توا التفاح ومن بعد نمشي نغسلو هذا قبل ما نحطو في الفريجيدير نغسلو بالطبيعة، خاطر الصغار يحبوا التفاح يموتوا عليه حاسين. هذه البطاطا باش نحطها في بلاصتها، تسيب هكا التراب حاسين ونفرشلها، نعمل لوطا ديما مجلة ولا حاجة كي تسيب التراب هكا ما تسيبش. هوني هذا البصل قصيت له العروش نتاعو خاطر برشا كان ما نجمش نحطو غاديك، هكا كي قصيت له كاكا وحليته من الخيط نتاعو باش ما يتهلكليش. لهنا جبت الحكة هذيا باش نحط فيها قطانية، كاو الصغار يموتوا على القطانية في الدار، هذوما جابهم لي زاد راجلي وشوكولاتة، قال راهم يبيعو هذه متاع اسبانيا قالوا الشوكولاتة، وهذه متاع الجزائر، طلعت في الاخر متاع الجزائر بل من الاخرى، الاخرى فيها زوز في الباكو. هوني عندي طماطم حطيتها، فلفل عندي سبت راهو معبي في الفريجيدير، عندي حار ومسكين، هذاك الحلو فضل منه طرف. هوني جيت للدوش حطيت منشفة نظيفة، اخترتها لكم خضرا على لون الدوش الأخضر عامل مسد حسين. هكا سيقت الدوش وحكيته بالجفال، وكا ديما الخيشة هذيك قلت لكم خذيتها زادا من السوق، محلاها ملونة كي نحطها ديما الشيرة هذيك خاطر تسيب لي الماء، أو كان نحطها غاديكا باش تشرب الماء غادي. وني دخلت بكم للصالة كيف كيف نظفتها، حبيتش نقعد نصور لكم ولا نلم فكد باش كيف ما صورت في الفيديو اللي فات باش يولي يعني تكرار وتفدوا. هكا هوني نظفتها زاد الصالة بالطبيعة كانت خايضة راه، وكنست الزربية وكا هوني نظيفة، وزدت الزرابية ذوما الصغار خاطر بناتي يحبوا القعدة تحت التلفزة هذيك، زدت فرشت لهم الزرابية ذوكم هكا يقعدوا عليهم زاد. ومن بعد عملنا الركشة بتاعنا، عملت كويس تاي وعملت لهم القطانية هذيك اللي شفتوني جابها لي، حسيت عملت لهم قطانية وحطيت لك الشوكولاتة وكا، هذيك هي قعدتنا. لهني الفيديو بتشوفها، نقول لكم bye bye.